يقول له كله تمام. يقول له تمام يا ريس، انت بتقول ايه؟ بس في ريحة مش تمام. لا يا ريس انت بس مش واخد بالك. كله تمام، كله تمام. فبناء على هذا التمام نرى من خلال علمه القائم على تمام بمقياسه القائم على عين البصر وليست البصيرة العلمية وما رأيته مما يسمى قانون ثلاثي الأبعاد. وبناء على هذا المثلث عندما توصلت له أول مثلث ثلاث يسمى ثلاثي الأبعاد استحقرته لأنك جمعت مثلث من مثلثات العلم التي لها المثلث الهرمي مقياس. أتو ألا فر عو. ده قانون ثلاثي الأبعاد أمامك. المفروض ان روحه اي ذهابه وايابه يكون مقياس، يبقى ده اول ثلاث والخلف ثلاث، يبقى ده ستة وكنتم ازواجا ثلاث. جمعت اول مثلث شفت ثلاثي الابعاد الامامي، ما فيش ثلاثي الابعاد خلفي. يبقى ست جمع ستة، ستة تعطينا اول الازواج وكنتم ازواجا ثلاث. يبقى النعي بعد ذلك الأربع والخمس والست ونعي الكيفية القائمة على ذات المنظومة التي عزفت إليك وتقنن لك حتى تتمكن من علم مثلث نواة الذرة لوقح الرياح مرورا بالمجسمات التي لا ترى إلا أن تصير مشكات ويعلوها ظلال لا يعلمها إلا هو، ولنا إلا لوقح رياح أصفارة هذا الظل تكون لنا مقياس، ولكنه مقياس مبين ومعلوم ومختوم من خلال الرؤية القائمة على رؤية العباد بشكل صفر قائمة على ثلاثة عناصر قائمة على رؤية ثلاثي الأبعاد. واحد خدك على قفاك دلوقتي وما عندكش سداسي الأبعاد وكنتم أزواجا ثلاث، ولسه أعلاك ثلاث وأسفلك، عندما يأتي من أعلاك يبقى ده أمامي ثلاث ثلاثي الأبعاد وخلفي ثلاثي الأبعاد ست وكنتم أزواجا ثلاث. فأمامي وخلفي أصبت الميمنة والميسرة من خلال البعد الثلاثي. أما بعد هذا ما قيل وسيقال لأنه قانون. ينجب آلات تعمر الصحراء وتعي الكيفية القائمة على ذات تعمير الصحراء لأن لها شرب. فعندما رأيت عالم الأصفار بقانون إنهم لأصفار لا قيمة لها مصفرة ومسرطنة ومهرمنة علميا وجسديا وأخلاقيا وبدنيا وبث فيهم البث، فوجب على الجميع لأن الجميع فرد واحد أن يقف أمام الله ويعي أنه كل هذا الفرد وأتوا من ظهره ويعتبر نفسه آدم. هل يستويان؟ من يعي آدم عن علم وآدم عندما يقال رياء أبونا آدم، ده آدم دي نواة التقدم في أعظم كون، نواة الجنان المسمات من كل الأزواج، أم لكل الأزواج. جمعت يوم الجمع وجمعت سؤنا التي أدى إلى دركانة في الدرك الوسط. انزل فأنت 60 70 فوق 70 وتجري من 99. هل رأيت من خلال المئوية لأنه مئة بالماء عندما خلقه الله، ولكن نقص بذرة من الشجرة
وقعت منه. ايه ده؟ لا ده كان بيستحلم ده ولا ايه شكله كده. تنزل كده تلبس في ظهر فلان يطلع فلان بفيه. يبدأ بقى قرينه يتحرك. 16 قانون الحلم، بلغ الحلم ونعي كيفية تذكير لواقح الرياح لهذه المكونات. ابدأ من لواقح رياح البعوضة التي تتسبقها ما يسمى هاموشة، التي يتسبقها مثلث نواة الذرة. لواقح الرياح المسماة بمفرغة وهي مذكرات لما كل هو مجسم. مقياس بداية اللانهاية. سبحان الله في ملكه، ملك عظيم قائم على أصفار وليست بزيرو. فأنا أريكه الزيرو، كيفية رؤية من خلال زيرو. كله على الزيرو، عايز على الزيرو. طب راح فين الصفر؟ ما نقتني علم كلاهما حتى نعي لغتهما من خلال علم الصفر، أي نواة الأصفار. وذكر في القرآنيات من أول الزبر حتى القرآن التي جب ما قبله يقول لك هذا المقياس. فعندما نعي النظرة بقانون قارون القائم على علم من عند احنا التي مش الله علمنا أن نصل إلى زرع خلايا وتفجير خلايا وإحياء خلايا من خلايا، وذكرنا الكيفية القائمة على الذات. فعندما تعي أن بينك وبينه وشاح يشكل لواقح رياح بشكل مغشى عليه، بلواقح رياح بها مجسمات ما لا عين رأت كمثلث ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. مثلث الذي يقاس به كل إنسان. اللي يعي ما معنى الصفر الذي ذكر في هذه الديانات أنه نواة الأصفار، ولكن الزيرو ده إيه؟ متشابه انشق من خلال هذه النواة حتى يتحرف علميا لا يعلمها إلا صاحب الزيرو. يبقى أنا أحط لك عقدة الخواج، أنا أوديك بقى تتعلم في سوق الخواجات، تروح باللف تضغطها وتعملها برنيطة وتضرب عليها مثلث ون تو. ايه يا ابني ون يعني؟ ما اقعدش ولا على طول؟ مش ون ده واحد ولا فيها انا غلطان؟ انا بس ده انجليزي. فبقول له طيب يعني ايه اخبار الذرة الصفر، نواة الاصفار الذرية القائمة على مثلث ضوئية حتى نرى المادة السوداء والمادة البيضاء، لأنها النار التي تشكل نواة النور ومنها يجسم. فعندما ترى بهذه الرؤية القائمة على رؤية قارون علمه التي ينسبه لنفسه وهو غير كامل، وعلم آدم الأسماء كلها، وليس الإنسان الذي ينسى ولا البشر اللي به شر يبخل بها على الناس ويحتكر لذاته إلى أن يرى ذاته يعلمه بما آتى. الجميع لا يحتكر لأنها نظرة محدودة ليس لها من قانون يثبت لها آلتها أو فكرها أو علمها أو وجهة نظرها القائمة على نظريات التي تجسد قوانين تدرس من خلال الواقع القائم على مقياس مجهري كوني لابس مثلث نواة الذرة لواقع الرياح، نواة المجرة الكونية مذكرات لما كل ما هو عظيم. ظل جمع ظلال يحمله لواقع رياح مذكراته. فهل رأيت الأمامي ثلاثي الأبعاد يأتيك من الخلف؟ أنا أعطيك هذا المقياس لأنك سألتني عن المثلث، فأريد أن أعلمك إياه من خلال ثلاثي الزوايا ورباع الزوايا. ما كانش مثلث يديك الهندسة ثلاثي الزوايا يديك 4 أركان، تدي تضرب 3 في 4 يديك 12.
نصف اليوم أم الأزواج كلها ابدأ بالليل والنهار. أنت أنك أتيت من النهار إلى الليل، ولكن استكترت على نفسك. ليه حقدت على نفسك؟ وبناء على هذا الحقد أنت تتحمل مسؤوليته، لأن المثلث لا يحبس. وأخاطب أهل العلم التي يرون الأمة بهذا المجهر لأنهم ارتقوا الكراسي المفخفخة والشعر المثبت بالبلابيخ وعامل لي كده، تحط ايدك عليه مسامير. ايه ده ايه ده؟ مسامير المسامير ولا الزمامير الزمامير. فيوجد قانون مقياس لمن ليس له قانون يقاس عليه، من الدجاجة حتى الديناصور. عليه البيضة ولا لا؟ اقعد. علمت ثلاثي الأبعاد الأمامي، نسيت الخلفي اللي يديك على قفاك، يبقى ده سداسي 6 جمع مثلثات اهو. تقول يعني ايه المثلث؟ لكن المثلث الهرمي 7000 سنة و13 يوم. تقول لي انت جرع بقول ايه؟ ده انا هروقك بمقياسك الذي قست به، التي يشكل لك الزيرو، ولكن سأعلمك ما نسيته بعدما أن اقتنيت علم الزيرو وماذا يريد وماذا يعني وأتاه ما يريده. أعلمك مقياس صفرك التي اتلوى لسانك عن علمه. الفلاح المصطباوي اللي يفهم بمقياس علمه وخاطب الناس على قدر عقولهم. مهندس تكلمه في الهندسة، دكتور تكلمه في الدكتوراه. مقاييس، ويشكل لك هذا المثلث نواة أم المقاييس. طب أين الخلف؟ طب أين أعلاك حتى يبقى 9؟ نجم انتهي بقوس، وأسفل القوس ابدأ من الكعب حتى الرأس قوسين، ما بينهما الأدنى أو الأعظم، والأدنى نواة الأعظم عندما يعي أين طائرة من خلال علمه، والذي حرف حتى يحتكر علمه، مش حرف عشان انت تفهموش، عشان يدرس لك وبزنس ويديك المنهج اللي هو عايزه. لأنه طب ما تحافظ على منهجك انت التي ينجب كل شيء ابتغاء مرضات الله لله. آلات بالدفع الذاتي علمي يؤدي للدفع الذاتي علمي، يشكل لك معارج ومدارك لن تنفذه الا بسلطان. وتقول لي جدع ده بيقول ايه؟ يعني ايه مثلث؟ هم دول عملينك السود اللي حشروا معك على حتى تعي ما معنى المثلث الذي سئلت فيه من أهل المثلث وصاحبيه. وقلنا تركنا الفاصوليا وفي بازيليا وفي والله ده، وعرفنا كيفية النواة والبويضة والاختراق الذري الكون المجالي عبر هذا الصراط الذي أتى من كون يعبر كون باسم الله. اللهم جنبنا جماع الشيطان، هيمر من هذا السم المسكر جحافلة وجهابذة ومن كل الأزواج ذكر وأنثى. إن أنكر الذكر حقته الأنثى، وهي بوركت لأنها عدد الذكر 7 مرات. حلل 3 حلل 4 باقي 3 مثلث يدور بشر الصابرين. لكل دور دورة، بس علمت المثلث لك مقياس. ثلاثي الأبعاد وقفت. طب سداسي الخلف وعلاك 9 يسع أسفلك، عشان تعلم أن المثلث يقولها جهارا نهارا سآتيك من أسفلك، لأنك لم تحضر ما لعبتش لعبة الكاراتيه بروسلي ترد كده وقت تبقى فاهم أنت بتعمل إيه. ده بيتعلم من حيوانات يا عم، بيتعلم من كوبرا، من نمر، من قرد، من كل الحيوانات الآدمية واللا آدمية، حتى يحذر ويعي كيفية اللغات، لأنها الصين. وقال رسول الله عليه الصلاة والسلام والأنبياء أجمعين اطلبوا العلم ولو كان في الصين، معناته أنهم أهل حق يوم يحكمكم التروس. أعظم شيء ينجبه لك بأوهن الأشياء وأقلها تكلفة. اخترق مثلث نقاط الذرة واقع الرياح وربع فيه علميا الذي أدى لاقتصاديا. فنتعلم من بعضنا البعض ونكون عون.
إيه كوريا، إيه الصين، إيه اليابان، كلها تروس، ونحن لها مكملين من خلال البقعة التي ننتمي خلقيا لها، حتى نعي أن هنا يوجد وراثات كونية لها شكل معين ولها أسباب. ونذكر في الكتاب هيروشيما وناجازاكي الذي أخذناه مقاولة آنذاك. يقول لك مش عارف إيه، فسور الصين العظيم سيظهر عليه المثلث، لأنه يعي ما يقال، وله مكمل، ولمن خلقهم الله لأنه كامل مثلث به علم القبل وعلم البعد، ونحن بينهما نعقل حتى نتمكن من التوكل. يبقى رأينا كيفية المثلث: أمامي ثلاثي الأبعاد، خلفي ثلاث ست، أعلاك ثلاث أسفلك ثلاث، وذلك تلاقي الثلاث السفلى، واحد بين القدمين بوضع الصفة، واثنان بين القبطين ميمنة وميسرة، ثلاث تضربهم في الثمانيات، دي 8 ولا 8 3 8 24. يبقى دي الأم، ما هي الذي أوصى عليها ثلاث، التي أنجبها الظل المشكل من زوجين الرتق زي ذرة النار التي أدت إلى فتقهما، وأنا ذكرت الكلام ده. فعندما ترى بعين القانون التي يشكل لنا قانون الله قسطاس مبين ومعلوم، تعلم علم الذرة الذرية، نواة كل ما هو مظهور، الدالة على إن كانت صفر المسمى بالعدم، اتخذت شرطة واحد بداية اللا نهاية، 1000 يوم واحد اليوم، يوم الله، أو 1000 يشكل لك نواة الظل. وذكرنا علم هذا وذاك وهذا من خلال الترتيبات الأبجدية، ولكن ألخص لك وأذكر بما ذكرنا به من قبل، مما ذكرنا به وتدبرناه، أريناك إياه. أعظم مصطلحات تشكل لك قوانين عندما تنطق بالشكل العلمي الصحيح هي القرآنيات، التي تشكل لنا كتاب بقانون فرض كفاية، واستلم كتابه وجاب من ظهره الشرفاء الطهراء التي دنسنا سيرتهم النبوية ورسالتهم النبوية، استلموه لنا بالميمنة. هذا يشكل كتابنا التي ننتظره في يوم ليس له من سلطان في القرآن ولا في الزبور. هذا الكتاب الذي يستلم باليمين، حتى يعني ان احنا الان ابناء الميسرة، والميمنة 99 الى اعلى، كما الطارق يجوب هكذا. امال بالطوف ميسرة ازاي؟ يبقى عندما ترى بقانون المثلث لا تقول ما ايه هو المثلث، هو يعني ايه؟ بلاش كده فكري، وبلاش كده عزب، وبلاش كده عويس، وبلاش انتوا حبايبي وقالي وناسي وفاسي وكل حاجه، فلاح ابن فلاح. اضبط مثلثك ويكون لك مفتاح لمثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، ولا تضيع هذا المقياس، وإلا ابنك هياخده ويقول لك ليه أضعته، ويحجك فيه وهو معك هنا، لأنه يكاد أن يرى هناك من خلال هذا الوشاح التي به مذكرات، الذي هي فاصلة بينك وبين وجه الله ذات الكمال والجمال، التي وضعه لنا هنا مقياس الشمس والقمر والحسبان، ظل كامل مكمل مجمل وزنته الكواكب، نواة الكمال والجمال. ترى الله من خلال ما تراها من خلقه إلى أن يريك ذاته. فعندما قلت أعوذ بالله أتيت من أسفل، أعوذ بالله أتيت من أسفل، بسم الله ارتقيت إلى أعلى. أمال الفتحة بتفتح إيه؟ أمال الحمد لله رب العالمين على إيه؟ يبقى هنا اداك مقياس أعلى وأنت هنا بأسفل،
تعي أن لك 99 فوق مع قرينك التي كان 100%، وأنت الذرة الذي اقترفها، ونذكر في الكتاب الصحابي عندما أكل أكل حرام رجعها حتى تعي الكيفية قائمة على ذات الدورة السنوية، وميقاتها الهلال ونواته كظل المثلث. فعلمت ما معنى الصفر والذرة. الصفر نواة الأصفار، والذرة نواة الزير، الذرة جمع أصفار، والذرة جمع زير مشروخ لا يعي ما بداخله. يا عم اضبط اضبط اضبط، الموضوع بسيط وسهل وتكاوي على السريع. فلما لا يعني، ليه مفيش حد بيتقبل له توبة ولا ايه؟ ده باب التوبة مفتوح حتى الغرغرة البعيد. اتقوا الله في الدماء يا عم إله، ما توقعش حتى بين الناس. علمت لماذا ستأتي من الصفر؟ لأنك أنسيت علمه واقتنيت علم الزيرو. لما لا تقتني علمهما حتى تكون كيس فطن بهذا وذاك، وتعي أن يتسبقهم لغات لا يعلمها إلا صاحب اللغات. ابدأ بالعبرية التي هي أساس الإنجليزية ونواتها ولبها وعقلها، ونحن نحترم هذا وذاك لأنهم أهل علم وأهل دين، وقدس لهم مقيامهم في القرآن، لأنه جب ما قبلهم وعز أهل القرآن حتى وإن ضلوا، لأن لهم التوبة. الباب مفتوح، المثلث مفتوح من جميع الاتجاهات، ولكن أنت ليس معك مفتاح يفتح هذه الاتجاهات. رأيته مثلث بلا باب، ونسيت أن بابه ومدخله من أسفله عبر سردج بتاع السردج. سرادك في الشارع تايه، ما تعرف فين الشارع بتاعك من بتاع الناس، تقول شبه لنا أو حالنا. انت بيجيك واحد انت كمان حد أوحالكم يا تران الإعلام. سأتفرغ لكم عما قريب بعدما أنهي هذه المشاريع التي هي بالصحراء، التي تنجب ماء وكهرباء بآلات الصفر نواة الأصفار، حتى تعي ما تحمله من أصفار يا تسعة على الزيرو، غير قادر على تحمل الرقم العشري التي يشكل ذرة وصفر رقم عاشر، مقياس ذري لعلم الذرة، والصفر لمقياس الرقم، والمذرة يعطيك قانون الأحرف حتى تسميها. وماذا ستنجب؟ مثلث اهو، نواة دائرة المغلقة الساقية هي ببطن المثلث الزائية فيها مثلثات ولا أهلة بين قوسين أو أدنى، وعندما يلتحم بالكيفية الميكانيكية الكونية ويكون داخل المثلث يشكل دائرة مغلقة، نواة الذرة تدور حول نفسها من خلال الساقية المعلقة. ونسيتك أنت الكلب الطال قاعد مسرطن علميا وعقليا وبدنيا وذهنيا فوق. على هذه الفوقة تهديك لما هو أعظم من نور يطلع عليك. نواته القرآن، عنصره السنة، شعبته شعوب القبائل التي تتعارف عليه وتتدارسها. إنما يقول لك لا ده داخل مش عارف إيه، بس أصله مش عارف إيه. يا ابني أنت تايه، أنت ما أنتش عارف أنت مين. شبه لك اسمك، الأصل فوق يحمل 99، أنت ذرة الخلاف اللي في نفسه. وأتيت تغتسل وتتوب، وسبقك بها أباك التي يحمل الماء بالماء، استوى على الجدي ويعي إلى أين هو ذاهب، وعندما يورثك تقول الراجل ده خرف. ما هو عشان تفتح بدري وتعرف تكنز علم التي لك هو هنا في الأرض، تعرف وجوه النعيم وأعلى من خلال ما يتلى من علم مترجم بجميع اللغات، لأنه قانون يحج ولا يحج، لأنه مقياس لمن يحج في الحج. مقياس ذري كون عظيم، بدايته الصفر التي يشكل نواة الأصفار، الصفر التي ينجب من كل الأزواج.
في الارض بشكل دائري تعطيك الصفر الرباني، مش على قد صفرك انت بتحسب. وغرست في مثلث نظر لواقع الرياح مدكرات وتحسبها لواقع رياح فارغه، ويقول لك ايوه فارغه لاننا نتنفسه معا وبداخله وهي بداخله. تقول لا ايوه فاهم، بس لا، الناس فاهمه كل حاجه. انت يا من ارتقيت وزفلطت وافتيت والدماء نراها تكون لنا مقياس، هذا ما يحجك امام كل الديانات التي هم امه واحده عليها دين الى الله، والكل يسد دينه. قلنا من خلال صوفيته، هندوسيته، سيخيته، بوذيته، هنجيخيته، وكلنا في الماسونيه نسعى. ما انت تايه، لا تايه اين الماسونيه ولا الهيروغليفيه ولا ده انت تمام يا عم. بقول له كله تمام يا ريس، بقول له بتقول لي ايه؟ تمام. ففي صفر لهذا التمام حتى يختم بالتمام. نختم صفر ولا نسعى في فلك ارقام لا نهايه لنا عن علمها شيء. الصفر جاب علم ما ذكرناه من ارقام او مقاييس او ايا كان نوع التقنين القائم على هذه الذره التي تنجب احرف، وذاك الذره التي تنجب ارقام، وكلاهما يشكل صفر نواة كلاهما التي ينجب الليل والنهار والشمس والقمر بحسبان. علمت العلم التي هو بداخل الصفر نواة الأصفار التي ينجب ذرات بها أحرف وأرقام. أحرف تسمي نوع هذه الذرة ومقياسها كرقم. ده مقياس المثلث يا حبيبي القائم على الصفر، يشكل له نواة. كل ما يذكر لك من علم لسه ما قلناش اعوذ بالله من الشيطان، عدينا من السن اللي هينشأ عليه الظل ده. زي اعوذ الف، الفية عظيمة ممدودة بها 4 من الطير: ارض، قمر، شمس، نجم جمع نجوم. وعي الامة صحيها، خلاها تعرج وتدرك تبقى واعي. ابن ال10 سنين كده يؤتمن عليه مشير جمهورية يدير كرة أرضية لأنه يعي أنه يتعامل مع الله كأنه يراه، لأن أعطاه مقياس الرؤية المعراج، لأن يشبه له أنه يراه، وبينه وبينه برق بصر لواقع رياح مدكرات للمثلث المفروض تعلمها. ونعلمك إياه تقول له لا ماليش فيه. امال ايه يا جهبذ العلم؟ مين اللي ليه فيه يا سيدي؟ فعشان مالكش فيه سيسلم لأهله عبر منازله. يلا اتحرمتم من التعليم، المثلث هيعلمه من غير ما تدفعهم ولا مليم، إلا الفرجة عبر اليوتيوب والإعلام إن شاء الله المجاني التي يدعم من آلاته ومدعميه عن علم، بعلم ما يقال. علمت يا صاحب الزيرو ويا صاحب الصفر نواة هاتان الذرتين الذي أنجبهم هذا المثلث التي يشكل من الصفر حتى المجرة الكونية، ويتسبق المدكرات التي تنتهي بلواقع رياح مفرغة التي هي نواة المدكرات، وتحمل ظلالة، جمع ظلة، تدعي ظلال القرآن أنه ينجب، لأنه قرآن عندما يعرج ويقرأ. اقرأ يعني هذا القرآن. ما أنا إزاي ما تقرأش ما أنت هو في قرآن معارج ومدارك. اقرأ باسم جابه من بعد بالله، لأنه ارتقى من أسفل الظل إلى المنتصف. باسم ربك الذي خلق. بعد أن علمنا الزبور التي تسبقه من ديانات اليهودية والمسيحية والمحمدية الختم التي جبت وكانت لهم نواة وخير تعظيم لهم ولرسالتهم ووصفتهم بخير ما وصفتهم دياناتهم،
لأنه كريم أعطانا من ذاته الكرم الذي يشكل لنا نواة معارجة وعرجون قديم كفاية. كفاك استهتار وتقول لي هو ايه يعني المثلث والمربع؟ اقول لك لا، ده فيه رباعي خماسي سداسي. ما كملتش 10 تكامل نواة المنظومة الرقمية خارق للعادة، امال ال 11 سب وتنبي الايه؟ والاثنى عشر التي قفلت وسكرت. أين الثالثة عشر التي تشكل لنا الفتوحات؟ المفتاح الثلاث المثلث، مفتاح النواة، نواة العشار العشرة أصابع، التي من خلال رؤية المثلث الكوني القائم على ألقوا السلام، السلام عليكم، مش السلام عليكم، لا، كانت لنا مقياس لما قيل زمان، لابد أن نتعلم. وسبق ما قيل على من حقد عليه من قبله، حتى تعي أن ما أصعب رسالة الأنبياء إنهم أعظم الأمة وأول من احتكرتهم الأمة، ولا تعي أنهم جميعا محتكرون لدى الله وليسوا محقرون أو محتقرون. هناك فرق بين القاف والكاف. يريك هذا المقياس المجهري القائم على قانون المثلث عندما تلقي السلم ما تلقيش السلب، وعندما تسمى تصافحه حتى تعي ما معنى مقياسه كمثلث، وأنك تعاهده على عهد الله 99 ورسوله، جمع رسله لأنه الخاتم، عمره 63، يبقى الثلاثة مثلث الذي أنجبت أول الأزواج الست وهم لهم مفتاح مثلث يفتح أول الأزواج، وكما أتى يعرج حتى الله يعي من أين أتى، من 100 إلى إيه وهيعرج، وتكون لها أول محطة، يعي متى جب من هبع تبع أقول لك بيقول إيه الجدع ده؟ بفهمك بالأدب يا حبيبي وبالأخلاق، والله الشيء اللي لو وقفت على ديلك وقرنينك يا ذو القرنين، هذا العصر 21 ولم يكتمل 22 بعد، ومحتار يقف على القرن ده ازاي؟ لف دوامه كده، نواه الديمومه، ايه ده؟ والله ما تعرفش. كان بني ادم برقص نزل على ايد واحده وباقي ده النيو لوك. ايه ده الواد الهسه بوبي ده؟ لا نيو لوك. طب ما فيش نيو لوك علمي. يرتدى بقانون التنكر حتى يختبر ما لديه من نيو لوك وتولوك وفولوك وظلال لوك في الانترلوك. لا مش فاضي، النيو لوك شغله، هو فاضي. ده بحط احمر شفايف عشان التصوير. في نيو لوك ويو هوب لوك، ثبت له عبله واديله لف كده زي ما يسمى لعبه قديمه اسمها النحله، عندنا كانوا يسموها المحترمين جعور. ايه ده يا ابني؟ نحله، هذا من قائمه من فوق شكل هلاله اهو بيضاويه ونازله بشكل مثلث، السن يشكل لنا نواه الذره الديمومه يا ابني، ده دوامه نواه الديمومه يا ابني، ده البريمه بتاع المي يا ابني، ده الفريره يا ابني، بس بدل ما هي كانت كده وبتلف على المثلث، لا بقت كده ميه، لا بقت كده جعور جعر، وابني ما بجعرش ده، انت اهو اسمه دبور ماشي، نحله ماشي، تدور حول نفسه. يا اخي ولا لعبه كانت لنا مقياس نتدبرها انها مشابهه لما خلق، ولكننا من فقدنا علمه ونسبناه الى انفسنا. نقول الهوب الزيرو الهوب، نقول له يا عم في صفر يعني، سابق الزيرو ومكون لكل ما هو زير به من خير، وسنريك إياه يا مالكه في هذا اليوم المسمى بيوم الدين، القائم على دينه إلى الله والكل يسد دينه كيفما شاء. فألقف أنت ما ألقيت به، لأنك تعي أننا لاقي فيه بحرف قبل الرقم. وذكرت لك هذا المقياس التي يشكل أهرامات، طعامها الجبال تبرز أهرامات بعد أن تتكعب صخور، لها بعد ومقياس وارتفاع.
عندما تعرج من أعلاه تكون لواقح رياح تعبر سم هذا الخياط، وعندما تريد الخروج تفحر صندوق زي الفار من النفق. خلينا نظهر لبعض ونتعامل بأدب، لأن هي الأم. عندما يأتيها سرطان في الثدي من أين ستأكل يا من ترضع بلبن قانون نهر الكوثر، لبن لا يتغير طعمه. تقوى الله في أم واحدة وأخ واحد كفانا. هرطقة بقانون جمع هرطيق. من خلال ما نسمع من إعلام وشبه لهم وأوحى إليهم، ما تزنقوا زي الفار في الجحر. ما أنت كنت طور ثور ثائر خارج الجحر. عندما يأتيك تلبد ده أنت ما حصلتش لواقع رياح فارغة داخل الجحر. دخلت في نفسك كده إزاي؟ أقول لك اطلع على الزير، تقول لي لا أنا على الزير، أنا صفار مصف، أنا كده تمام. يا عم ينقصك الكثير، ده أنت لسه ما بدأتش في البداية، نواة اللا نهاية، ما اكتملتش. أنت تسعة محمي مقاوي، لسه ما تعرفش عن المقاوية شيء، متأبلس لسه ما عرفتش عن الختام. علم آدم الأسماء كلها وأعطى إبليس 99 يختبر. خد منه الواحد حظ الشيطان ونزل اللي هو احنا عشان نتوب ونرجع المأوي الكامل اللي فوق اللي من النور. يبقى احنا هنا نواة الماء عين الحور والحور به الزوجين الذكر والأنثى، كلاهما حور، ولكن نعلم الكيفية التي أنجبت العين حتى تعلم أن كله من ماء. نواة الماء عين الماء تشكل نواة النور عين النور، مثلث نواة الذرة الضوئية والزمنية والذرية، مادة السوداء، أحمر تكتل ذري شموس ومجرات، أبيض مدار النجم. مثلث يأتيك من أسفلك، وعندما تريد العروج منه لابد أن تعبر سم الخياط. لابد أن عندما ينتصب ظله في الاثنى عشر خياله إيه هنا وهنا خياله إيه، ويشكل ساعة زمنية هنا في رقم واحد إيه وهنا في رقم اتنين إيه، وبيدور للميسرة ولا للميمنة، بيدور بالفاصوليا ولا باللوبيا اللي فيها المادة السوداء كده. ونجتمع بقى وننضفها نحكها بالمبيدات الحشرية، لأنها كلها حيوانات، منها الطائر والزاحف والمترجل والمتكلم والمرتقي. لا يعني ما ارتقى ويقول يعني ايه المثلث. يا أخي ده مثلث ظل ظلول، ميقاته وقلبه النابض هلاله، مقياس عروجه ودركه. مش هغششك اكتر، اللي انت عاوزه مش هديهولك، ولكن سأذكر اهلي واحبائي عشان تبقى تسألني ويعني المثلث ولا لا ماليش فيه. امال هتطور لي المنظومه ازاي؟ هتنجب لي بالطاقه المجانيه لله ازاي؟ ما خلقها كامله وتعمل بالدافع الذاتي الا انت. عايز اللي يزقك وسرطنته، لا عاد قادر يزق نفسه ولا يزقك. الحمد لله كلاكما مشلول اقتصاديا ذهنيا علميا بدنيا اخلاقيا، ونحن في عام التحرش هذا. وذكرت أن اسمح لي أتحرش فيك أيها العالم التي سفكت الدماء أثناء هذا العلم التي له مقياسه، تكون لك مقياس قائم على تقوى الله التي نسيته بالكرسي المفخفخ والشعر المزفلط، ونسيت أن بينك وبينه لواقع رياح برق البصر، برقة عين. نواة الكثير القليل ذات نواة الكثير التي يشكل فضله التي أنجب الكثير، وبداية اللا نهاية كثير بقانون ألهاكم التكاثر. فعندما تلقي السلام تقول ما يقال إلى أن تصافحه على ما يسمى عهد الله، لأن ميمنته 81 وميسرته 18، ديك 99، وهو الخليفة التي لا يعن علمه شيء حتى يرى المأوى مدار النجم. لا يعني، لا، لابد أن تعي أنك امتلكت عهد الله بقانون خليفة. سيصافح خليفتان يتفقا على الشعبة، لأن كلاهما يشكل نواة، الثاني لا يتكبر عليه يشكل العنصر حتى يكون عين البصيرة وعين ترى لما يسمى شعوب وقبائل. هذا ما يسمى النواة
العلمية العلماء يليهم الحكام، هاتين المادتين التي تورث بعضها البعض من خلال الناس من آدم واحد، يعني أننا أخوة. أنت ارتقيت حتى نعظمك شأنا وتشبهنا وتكون وجهة لنا لا علينا. وتعي ما يقال باللبيب الأشارة ويهدي التي ذهب لبه علمه من عقله ونسى أصفاره، جمع أصفار، ونسي أنه الحمار أي الغلطة، ومن يسوقه أعلاه لأنه يمتلك 99، كان 100 وصار 99. إيه ده؟ الذرة اللي هتلقى حين بداية اللانية التي تشكل فضلة كأنه بما شبه لك استحلم لبسه ناس مثلث ميت مغشى عليه 60 70 فوق 70 واللي هو فيه المثلث. هو يعني التعبيط يا ابني ولا ايه؟ ده مفتاحك إلى الله وإلى الشيطان، ويمكن لك ويعقد لك ميثاق مع كليهما، وهناك فرق بين الخالق والمخلوق، أي ذات الخالق وذات الشخماط، وهناك فرق في الذاتية القائمة على المتشابهات التي تسول لك إياها نفسك. علمت عندما تصافح 81 أخاك مع 81 الجمع، وذكرت من قبل ولكن أذكر وأذكر، يلتقي 81 في الميمنة و81 في الميمنة، عشان تعي أن ميمنتك ميسرة، ولا تعي بما ستلقاه من خير وجهة خلقها الله. ترى فيه وجهة الله من خلال نواة ما جمعه منه من علم وكواكب، وعلم آدم الأسماء كلها وله خليفة، ما شاء الله. تبسم لمن يحمل الوكالة القائمة عن علم. دخل من البوابة الأولى بسلام بعلم أنه خليفة، معه المقياس المئوي الكامل التي من خلاله يعطي لكل ذي الحق حقه، مش يسن قانون على كيفه، يدي ده شوية وده شوية وعلى كيفه هو بقى رب الأرض. يا سيدي آمنا، ولكن لابد أن تعي أن مصطلح الربابية ذات مادة لغوية، فما بالك خالق ذات هذه المادة التي أعطانا منها أسماء وأحرف وأرقام. مادة مجسمة لكل صفة صفتها، ولكل صفة علمها، ولكل علم علمه.